الحي هو الله، الحق هو الله. يا أمتنا شد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل وهيك. يا أمتنا شد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل وهيك. والعزة والله بنادينا نخوض البحر بهالسفينة ونرفعها راية شاد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل. والعزة والله بنادينا نخوض البحر بهالشاد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل وهيك. والعزة والله بنادينا نخوض البحر بهالسفينة ونرفعها راية نادينا هيك. والعزة والله بنادينا نخوض البحر بهالسفينة. الحي هو الله، الحق هو الله. يا أمتنا شد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل وهيك. يا أمتنا شد الحيل ويلا نسرج ظهر الخيل وهيك. والعزة والله بنادينا نخوض